مرحبا، معكم رائد من شركة يونايتد وورلد. اليوم رح أكون معكم بمشروع كتير مميز بمنطقة كاركيجاك بإيلانيا. خلينا نتعرف أكثر على هذا المشروع، خليكم معي. خلينا نحكي عن المشروع هلا باكثر. هذا المشروع بيقع بمنطقة كاركيجاك مثل ما حكينا. هي المنطقة بتتميز انه هي قريبة من كل شيء مرافق عامة، من سوبر ماركت، من مواصلات للنقل، حتى قريبة من شط البحر اللي بيبعد عنا حوالي 30 متر فقط عن هذا المشروع. رح نحكي هلا عن الفاسيلتيز الموجودة بالمشروع. مثل ما ملاحظين نحن هلا موجودين جانب حوض السباحة. بيميز هذا الحوض السباحة انه هو جاي واسع نسبيا، فيه مكان مخصص للاطفال، حتى فيه سلايدز للاطفال في حبوا يلعبوا. كمان بيميزه انه هو محاوط بكراسي للقعده اذا حبيت، وكمان العائله ترتاح لبين ما يلعبوا الاطفال ضمن المسبح. خلينا هلا ننتقل نشوف الفاسيلتيز الموجوده ضمن المجمع. هلا رح نحكي لكم عن الفاسيلتيز الموجوده بداخل المبنى. على يسارنا هون في عندنا النادي الرياضي اللي حيكون موجود فيه عندنا احدث الالات الرياضيه سواء للكارديو او للتمارين العضليه. وعلى يميني هون خلينا نشوف شو في موجود. مثل ما ملاحظين هون نحن بهالمنطقه الرايقه، حيكون في عندنا على يميننا دريسنج روم، حيكون في عندنا هون ريلاكسينج اريا، مساج روم، غرفة بخار، ساونا مالحة، ساونا عادية، وحمام تركي. القسم الثاني من المبنى حيكون في عندنا المسبح الداخلي. ما بس هيك، كمان في حيكون عندنا جلسة داخلية إذا حبيت تاخذ قهوتك الصبح فيها، وبنفس الوقت إذا حبيت تلعب بلياردو المساء لتتسلى، وإذا حبيت تحضر فيلم كمان موجود سينما. هلا رح نبلش جولتنا من جوا المجمع، ورح نبدأ ناخذ فكرة عن الشقة كيف بتكون من الداخل. أول مثال حيكون معنا هو شقة 1+1. تفضلوا خلينا نشوف. مثل ما خبرتكم نحن هلا بشقة 1+1. أول ما ندخل على الشقة رح نلاحظ على يسارنا في عندنا خزانة بنقدر نحط فيها الأحذية أو الكوتس تبعينا. على يميننا حيكون في الحمام. مثل ما شايفين نحن هلا هون صرنا بالمطبخ اللي هو من نموذج أمريكي. بيتميز المطبخ بأنه هو عم يجي بتصميم كتير راقي. عم يكون عندنا الخزن مصنوعة من الجلاس، وعندنا التوب تبعه هو جاي جرانيت. اما مقابل المطبخ بما انه هو نموذج امريكي، حيكون في عندنا طبعا الليفينج روم. على يميني هون حيكون في عندنا غرفه النوم. خلينا هلا نطلع على البرندا نشوف كيف حيكون الفيو. يلي بيميز الشقه هي انه هي الشقه الوحيده المتوفره حاليا 1+1 اللي حيكون فيها عندنا سويمينج بول فيو، وبالاضافه للسي فيو بنفس الوقت. طبعا هي برندا واحده متصله بين غرفه النوم والليفينج روم بنفس الوقت. خلينا هلا نروح نشوف الفيو من شقه اكسكلوسيف موجوده بهالمجمع هذا. مثل ما خبرتكم نحن هلا موجودين ضمن تراس كثير مهم ضمن المجمع هذا. ليش مهم؟ هو التراس الوحيد والشقه الوحيده اللي فيها تراس بهالحجم هذا ضمن شقه كبيره بهالحجم هذا. الشقه هي عباره عن 4+2، عم يجي فيها فرن، عم يجي فيها براد، عم يجي فيها مكيفات. طبعا وبيتميز هذا التراس انه هو بيطل على المسبح، على البحر، وبنفس الوقت على جبال طوروس. وهي كل شيء عن مشروعنا لليوم. نتمنى يكون نال اعجابكم. في حال عندكم اي استفسار ما تترددوا بوضع تعليق ولايك للصفحه. شكرا لكم.